طلع وجهي مفقع. صار لي ساعة فايقة. امبارح لما قلت لكم رحت سويت اظافري، رجعت تحممت وزبطت وحطيت راسي ونمت. نمت من 1 ل1 لل12 من التعب اللي كنا نتعبه، حتى نوم ما كنا نقدر ننام زابط يعني بقطر. سفرة جميلة جدا ورجعنا لبيتنا finally. فقت سويت لي شعري ماما بالسشوار، وغيرتي خليتها هيك. عم فكر اسويها هيك اصلا. اليوم عنا event كتير ضخم وكبير، بس قبل ما نروح على ال event المفروض ربع ساعة ونطلع من البيت، بس انا لا عملت make up لا لبست ولا عملت شيء. Unboxing معكم لهذا ال box. هذا ال box صار له عندي، صار له واصل اكثر من شهر ونص، فحبيت هلا لا افتحه. يعني ليش هلا؟ مشان نتاخر على ال event. ليش نروح على الوقت؟ مستحيل نروح على الوقت نحن. فبدي افتح ال box ونشوفه مع بعض. انا بعرف شو، بس بدي تشوفوا انتوا شو في جوا. ال box كتير تقيل وكتير كبير، ف 2 3 بام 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 بام. نشيل اول شيء هاي. بعدين في شيء وقع. كرتونة عادي، هاي كرتونة. هلا. A few moments later. Liquid highlighter. ايش في ورا؟ Okay. في هاد ال liquid highlighter كتير حلو، cute، ال packaging بجنن. Number 4، اكيد palette من هاري بوتر، هيك بحس. ايه ما عم بيفتح. فتح. لا مش هاري بوتر، بس palette. لا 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 لا، wow، بدي استخدم من هالدرجات اليوم على ال event. شو رايكم؟ كتير حلو. اللي بعده 5، 5 كبير. ليش شو بتتوقعي؟ رقم 5 palette تاني. أنا بقول. معقول؟ أنتي؟ يمكن ايه palette. Palette. لا شو هاي؟ Glitter لل lips كأنه. اوه ايه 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 صح. شو ما أحلى. بيجي معها brush لل lips وكل العدة. هاي ما عندي اياها، هاي أول مرة بشوفها. كتير حلوة. وفي ال liner شو لونه؟ Brown، كتير حلو. Okay اللي بعده لسه 6 و7. 6 شو بتقولي لين؟ شو بتتوقعوا رقم 6؟ شوف شكله. Palette؟ هاي palette اكيد. المفروض. هاي على ما اظن palette. Wow. اوه. كتير حبيت شكلها. هي palette اكيد. Yes، wow درجاتها، oh my God كتير حلوة guys. Wow، last one، lip liner. Okay لين عم تقول انه هاي ايلاينر، انا بقول هاي lip liner. Gloss. Gloss، حددي. Gloss. فيكي تقولي gloss. Plumper درجته كتير حلوة، عرفتوا بيكون من هون كاس كتير حلو، درجته عن جد حلوة. عندي اياها كمان. نفتح